بص يا عم الحاج، لو انت في البدايه كده عاوز نسخه تسد معاك وما فيهاش عك كتير فالفيديو ده ليك. فانت تابع معايا بقى الشرح عشان تاخد النسخه بسلام كده. فكل اللي عليك تشترك القناه وتفعل زر الجرس ولايك وكومنت عشان يوصلك كل فيديوهاتنا الجديده. وطبعا بحب اشكر شويه التعليقات اللي هيطلعوا لك دول، ويلا بينا. دي كده يا باشا الشكل ايقونه النسخه بتاعتنا. النسخه دي بتتثبت جنب اي نسخه عندك، فانت لو قلت لي بقى ما تثبتتش فده عيب عندك انت حرفيا. النسخه دي بتتثبت جنب اي نسخه حرفيا. خش على النسخه خد رايق السبب حرائق بتفتح معاك بالواجهه ليله الادب. دي كده واجهه النسخه. نسخه مين دي بقى يا عم الحاج؟ نسخه بحر اليكس. هي دي كده نسخه بحر اليكس. تمام. طب عايزين نشوف شكل الشات عم تيت. اقول لك ماشي. النسخه الاول كده فيها اضافه حسابين، وضع الطيران لايت مود ودراك مود اللي هو الابيض والاسود والنسخه وحاجات قله ادب كده. نضغط هنا يا عم الحاج ونجيب شكل الشات. خش على مود البحراوي مثلا، هو ده شكل الشات. حاجه جامده زحليقه حرفيا يعني، حاجه مختلفه، حاجه عظمه بمعنى الكلمه. نسخه ما فيهاش فسفوس انجليزي. ما فيهاش ايه؟ فسفوس انجليزي، عشان احنا عارفين ان الانجليزي حاجه قله ادب من الاخر كده يا عم الحاج. تمام. نضغط على المربع ده بيجيب لك بقى كل اعدادات النسخه يعتبر يعني. ازاي بقى؟ برايفسي، الوان، سمات، مش عارف ايه، شتات، كل حاجه. غير كده طبعا عندك التذكر عم الحاج بوم طخ الشخ النح السح الدحم بو. انا مش فاهم حاجه من الانجليزي والترانسليشن بتاعك ده. نرجع كده عم الحاج ونقوم جايين راجعين تاني. طب في تريكايه كده احنا نسيناها، نخش تاني على شكل الشات نشوف هل موجود في النسخه ولا لا. نضغط كده وطبعا زي ما انت شايف موجود في النسخه. تعمل رابط مباشر وتغير صوتك بقى عم الحاج، بقى تقلبه صوت واحده، تقلبه صوت واحد، اقلبه الصوت اللي انت عايزه، انا ماليش فيها انا. نرجع كده عم الحاج ونقوم جايين داخلين على الواجهه البرايفسي من الاخر يعني. خش على اضافات بحر اليكس، بتفتح معاك واجهه برايفسي عظمه. ركز بقى في الدخله دي كده. خش على مميزات اضافيه. بص بقى، شوف الرستاله، شوف الرستاله وشوف العظمه. قبل ما نخش بقى ونشرح العظمه دي، فالنسخه بتاعتنا بباسورد. فانت كل اللي عليك تحط اللايك الفاحش الساحل النايح، واهم حاجه اللايك عشان الفيديو يطلع فوق. تمام. وبعد ما الفيديو يطلع فوق تبقى انت كده قدرتني، وكومنت حلو منك كده لو عجبتك النسخه، ولو ما عجبتكش برضه عادي يعني. خش على اضافات اللي هي ازرار مكافحه الفيروسات، تحس ان احنا داخلين نبيد البشريه. خش كده على ازرار مكافحه الفيروسات. بص بقى يا عم الحاج، عندك التمرير السلس، عندك نص عريض. طبعا نص عريض دي جامده في الزحليقه في الاخر يعني. تمام، بس انا مش هعملها. عندك يا عم الحاج اخفاء الرساله المستقبليه، لون الارتباط اللي هو لون الرابط يعني، فيروس الصور. بص كل دي يا باشا زراير فيروس. حلو جدا. نرجع كده يا عم الحاج، خش على مميزات اضافيه اللي هو بقى ايه. دي بقى فترات الصوت. عندك بقى يا باشا ايه 6 7 8 فترات اهو، تغير منهم شكل الرجل، تفيك الرجل من الاخر يعني. نرجع كده يا عم الحاج، عندك بقى هنا زرار انهاء المجموعات اللي هو ازاله جميع المشرفين والاعضاء عند المغادره. يعني لو انت ادمن في الروم وعايز تصفي الروم كله بقى مره واحده، كل اللي عليك تكون ادمن بس في الروم، وتقوم جاي طالع من الروم بقى اللي هو انت صباح الفل يا ولادي انا ماشي انا بقى، وهم كلهم برضه وراك. يبقى كده الروم اتنهى بتاتا. تمام. وشويه اعدادات بلس كده وزياده مشاهدين الحاله. لو انت فعلت الزر ده يعني، انت لو شاف الحاله لو شافوها 5 بيبقوا 505 لو انت صباح الفل يا عم الحاج. وهنا اظهر من يعطيك او ياخد المشرف، يعني اي حد ده بيظهر لك من اللي اداك الادمان او من اللي شالك من الادمان هكذا. تمام. وشويه اعدادات كده. نرجع كده عم الحاج، عندك بقى حذف ذاكره التخزين مؤقته، حاجه عاديه كده. عندك خيارات اخرى. بعد ما تخش على خيارات اخرى هنا تغيير ايقونه البحث. لو انت عايز تغير ايقونه البحث بقى يا باشا بيتغير من هنا. دي حاجه جامده زحليها حرفيا يعني. هنا اضافه ايقونه الحساب، لو انت بقى عايز تغير شكل ايقونه اضافه الحساب هكذا اللي يعجبك انت برضه. تمام. كل حاجه في النسخه متاحه ان انت تغيرها، كل حاجه متاحه ان انت تغيرها. ايقونه وضع الطيران، كل ده ايقونات لوضع الطيران. وبمناسبه وضع الطيران بقى، تعالى خد لك اول رقمين من الباسورد في طياره كده، الا وهم 77. اول رقمين 77. اوعى يلا انتوا كلكم عليا. عندك هنا بقى البحث ومش عارف ايه وشويه اعدادات بلاستيك. نرجع كده اعمل حاج، عندك بقى واجهات 3 دي، شويه تحركات 3 دي كده اعمل حاج عشان تظبط على حالك. كل دي بقى ايه شويه تحركات وبغنمات وافشخانات من الاخر يعني. نرجع كده اعمل حاج ونرجع تاني. عندك هنا بقى اثار التلج بقى، لو في التلج اللي احنا فيه ده اثار التلج انا ما بحبوش، انا هقفله من هنا. انت بقى عايز تزود سرعته، تزود كثافته، تخلي بقى نجوم ما نجومش اللي انت عايزه. نرجع كده اعمل حاج، وعندك بقى قائمه عرض الاسعار.
اللي هي بقى بتغير حركات النسخه وهكذا، تغير حركات النسخه من هنا من هنا، كلهم هم الثلاثه نفس الشيء يعني. نرجع كده يا عم الحاج، وعندك فترات الصوت تاني اللي هم 7 8 هم. نرجع كده يا عم الحاج، عندك هنا بقى حول المطور. تمام. بيدخلك بقى على شويه حركات وقناته والتليجرام وشويه حاجات كده. فانت عايز تروح لقناه التليجرام تروح له، مش عايز تروح ما تروحلوش، ده حاجه ترجع لك انت عزيزي المشاهد يعني. نرجع كده يا عم الحاج، وهنا مميزات رائعه. هنا بقى شويه اعدادات بلس كده ومش عارف ايه، والاتصال السريع والاتصال البطيء وحاجات اخر قله ادب يا عم الحاج. عايز جملة مفيدة. وعندك هنا الخصوصيه والحمايه، شويه اعدادات بلس برضه، مع ذلك ان انت تقفل النسخه ببساطه عشان ما تخش على مخرتك. انا بقول لك يعني كلمه من اخ لاخوه. ولو انت نسيت اللايك لحد دلوقتي فانت على الخنزير. والله لو ما حطيت لايك دلوقتي فانت قول والله حط لايك يا عم عشان انت يعني تقدرني. نرجع كده يا عم الحاج، خش بقى على سمات. لو انت مش عاجبك بقى سيم النسخه الازرق ده وحاجه اخر قله ادب، خش على تحميل سمات واظرف نفسك بقى احلى شويه سمات. بس طبعا عشان النت عندي على الله فمش هتفتح معانا قوي يعني. نرجع كده يا عم الحاج، عندك اعدادات بلس بقى اللي هو كل سيم لجميع الوجهات. لو انت عايز تغير الالوان ومش عارف ايه، كل اللي هنشرحه هنا حاجه واحده بس. طبعا بعد ما تخفي الوسايط من المعرض عشان ما تدخلش على قفاك، فاحنا عارفين يعني تضغط على قفاك ازاي، مش مهم. كل اللي عليك هتضغط على الاعدادات دي وتقوم جاي طالع كده، والزرار ده زياده تحويل حد الرسائل ل 250 شخص تفعله بس كده خلاص يا عم الحاج. ترجع كده ترجع تاني، وبقيت اعداد النسخه اعدادات بلس يعني مش هنعوز فيها اي حاجه بتاتا يعني. وخد لك اخر رقمين من الباسورد الا وهم 77 اللي هو صباح الفل بقى يا عم الحاج. يلا يا عم الحاج، يلا يا عم الحاج، احنا ناقصين لبخة في الكلام، ناقصين لبخة، ده عايز يتعالج ويجينا. لو انت بقى لحد دلوقتي ما اشتركتش في القناه وفعلت زر الجرس ورزحت اللايك الجميل بتاعك، فانت كده بقى يعني انا مش عارف اقول لك، انا عملت كل اللي عليا وانت بقى تعمل كل اللي عليك. ولو انت بقى عايز شويه خلفيات انمي وشغل عظمه كده للخلفيات النسخه، عشان لو الخلفيه مش عاجباك تعالى لي قناه التليجرام هسيبها لك في الديسكربشن وفي اول كومنت. وكمان بقى لو انت بتحب تسهر كده تاخد حبيبتك في شارك اندوميهات ليلتك كده وتتفرج على ملخصات افلام، فحب اقول لك ان احنا عملنا قناه تلخيص افلام والجامده زحليه زينا كده، هسيبها لك برده في الديسكربشن وهسيبها لك في اول كومنت. وبس كده يا عم الحاج، سلام.